يا شيخ غفر الله لك، في رجل توفى وعندما وضع على خشبة الغسل أسرد وجهه عن القبلة حتى انتهى تفصيله، وعندما وضع على القبر وعندما وضع في القبر حصل هذا، وأنا من المشاهدين له. نسأل الله العافية. سألت عاد أولياء وقلت لهم ليش كذا؟ قالوا ادعوا له بس بالمغفرة. المهم اني حاولت اني افهم، قالوا انه كان ما يصلي وكان مدمن في الخمرة. نسأل الله لا حول ولا قوة. هذا خطر عظيم. نعم هذا وقع، انا اللي غسلته بنفسي. هذا وقع للناس كثيرا. نسأل الله لا حول ولا قوة. يدعى له بالمغفرة. اللي ما يصلي لا يغسل ولا يصلي. يصلي ما درينا يصلي بعد الدفن. نسأل الله ما عرفت بهذا الا بعد الدفن. نسأل الله العافية. لا حول ولا قوة الا بالله. كثير من الناس رأوا آيات في القبور، قد يفتح القبر بعد الدفن لحاجة، إما أن ينسوا فاروع أو عتلة أو مسحاء. ذكر ابن رجب رحمه الله في كتابه أهوال القبور عجائب. بعض القبور تفتح، فإذا جاء صاحب المسحاة بمسحاته فإذا في عنق الميت تشتعل نارا، وبعضهم إذا فتح القبر وجده يشتعل نارا على صاحب كله. أراهم الله بعض العجائب والدلائل على قدرة الله سبحانه وتعالى. ثم يسأل ما سأله، هذا يقال ما يصلي، هذا يقال ما يزكي، هذا يقال كذا وكذا. أنا بنفسي منذ 40 سنة تقريبا، منذ 35 سنة تقريبا، قال لي واحد من البادية إنهم ذكروا لي أن عمة لي تصيح بقبرها. قل لي أنا استغربت هذا. رحنا بعد مدة طويلة وقف عند قبر فسمع الصياح في نفس القبر، فذكر فسأل عنها أصحابها وقالوا إنها لا تزكي. لا حول ولا قوة. تصيح مدة طويلة ويسمع صياحها في القبر. لا حول ولا قوة. وفي الصحيحين ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي قال مررت على قبرين فإذا هما يعذبان، قال وما يعذبان في كبير؟ ثم قال بلى إنه لكبير، أما أحدهما فكان لا يتنزه من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنمش. هذا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنهما يعذبان. واحد يعذب إنه ما كان يتنزه من البول، ما يتنزه من البول، تلطخ بالنجاسات ولا يبالي. معنى من تلطخ بالنجاسة ما صحت صلاته، نسأل الله العافية. والثاني يمشي بالنبي بين الناس بالقيد والقال، ألف فلان قالوا في كذا، ألف فلان قالوا في كذا، فلان قال في كذا، يشب النار بين الناس، نسأل الله العافية. القبور لها أهوال كثيرة، نسأل الله العافية. نعم. لكن يا شيخ من الفتاوى الشيخ الصادرة حتى في كتاب شو اسمه للشيخ العثيمين جزاه الله خير، ضياء اللامع، قال الضوء اللامع في نعم، قال إذا كان الإنسان ما يصلي فعلى وليه أن يبلغ الناس أنه كان ما يصلي ولا يصلى عليه ولا يدفن مع المسلمين في مقابرهم. صدق. طيب دامت يا شيخ هذا حاصل، ليش بعض الناس يعملون أنه يصلي يروحوا يدفنون في محل بعيد عن المسلمين ويحطون في حفرة بعيدة عن الناس عن القبور يسوى عليها فرده ولا يقرأ عنها. ولكن يا شيخ اللي يتعمدون بدفنهم ويغشون الناس